السلام عليكم. مملحات القبعة شكل حصري راقي راح تبهروا بهم ضيوفكم. تبعوا الوصفة للأخير. إذا هنا نحتاج العجينة المورقة. الأمانة أنا هذه عندي جاهزة، نتوما ديروا العجينة المورقة تاعكم وحلوها 1 سنتيمتر، بعدين قطعوها مربعات. بواسطة السكين راح ندير مربع آخر من الداخل، لكن ما توصلوش يعني هذاك التقطيع للتحت، فقط غير من الفوق. نديروها في فرن 160 درجة، نأكد مليح درجة الحرارة 160 باش تطيب لكم من الداخل. بعد ما تطيب راح ننزع بواسطة السكين هذوك القبعات. والحشو هنا اختياري، حشو ديروا التونة، اللحم المفروم، الدجاج، يعني اي حشو عندكم. انا هنايا درتها مربعات كبيرة لاني قدمتها لافراد العائلة تاعي. نتوما تقدروا ديروهم ميني مملحات القبعة، راح تجي روعه، راح تبهروا بهم ضيوفكم. شهيتكم في الجنة بالصحة والراحة. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش اللايك وخلوا لي تعليق جميل.